السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اخوان جميعا، تحية جميع المواليع. كما كتشوفوا معنا اخوان، حنا كنتواجدوا عند البطل الهلالي في عملية ديال ال contrôle بالنسبة للحمامه الاولى والثانية روندا تبارك الله déclara بهم، غادي نتولعوا فيهم ان شاء الله. بالنسبة للحمامه الاولى عند البطل الهلالي ان شاء الله غتكون اما première في الجمعية الجديديه ولا deuxième تبارك الله. حتى الحمامة الثانية عنده غتكون ان شاء الله اما troisième اما deuxième تبارك الله، راه روندا. غادي نمشيو نتولعوا في الحمامة الاولى عند البطل شلياط، نخليو البطل شلياط شي كلمة. السلام عليكم الاخ هشام، عواشر مباركة عليك وعلى الاخوان كاملين. ومن هذا المنبر كنباركوا الاخ الهلالي الانجاز هذا. الاخ هلالي راه غني عن التعريف، وكنشكروك انت اخويا على المجهودات اللي كتقوم بها. الله يحفظك خويا يوسف. ويسر الجميع ان شاء الله. وهذه هي الحميمة اللي هذه هي الحمامة الاولى الاخوان اللي déclarat عند البطل الهلالي. غادي نشوفوا ان شاء الله ال série ديالها و l'appareil. بالنسبة الجنح تبارك الله حمامه راه صغيرة tardif. Tardif تبارك الله ما بدلاش. بالنسبة للسباق ديال اليوم الاخوان تغازوش اللي كيعطي المسافة 8 70 97 2023. غادي نشوفوا l'appareil. حاول ترجع لينا l'appareil خويا شريان. الحمامة الاولى الدراري 08 700 7097 2023 déclarat مع 12 و51 و5 ثواني. هي هذه الحمامة غتكون ان شاء الله من الاوائل في الجمعية الجديديه في هذا السباق ديال اليوم، سباق تغازوت حتى في الفيدرالية كما قال الاخ هلالي غتكون ان شاء الله من الاوائل. اللهم بارك. tardif تبارك الله. شد لينا العوينة ديال اخويا شليان. تبارك الله. اخ هلالي شي كلمة اخويا على la ligne ديال الحمامة. نشكرك اخويا هشام على الزيارة ديالك، جيتي تولعتي معنا اليوم، شرفتينا. محفظك خويا. مرحبا بك ومرحبا بجميع الاخوان. محفظك خويا. المهم الاهداء كنهديو الانجاز كنهديو لجميع الاخوان اللي في الجمعية واللي خارج الجمعية عندنا. ايوا هاد السلالة اخويا ديال هاد الحميمة هادي كتنحدر من الاب ديالها اتشيرلي كنز، هو حفيد 800 تبارك الله، يعني مو بنت 800 مع مونيكا. كنشكروا الاخ ابو سرحان ديال سلا، وهذا الانجاز راه ماشي من السهل، وهي راه كتبرهن لان الاب ديالها تبارك الله داير première على 7000 حمامه في مدينة سلا، première على 7000 حمامه و troisième في la zone تبارك الله. وبالنسبة كما قلت لك الاب ديالها كينحدر من السلالة ديال شارلي كانز، وبالنسبة للام ديالو كوبمان بيتر فان دميرو. وبالنسبة للام ديالها، الام ديالها خويا كتنحدر من السلالة ديال الاخ يوسف لونيسي، كنشكرو حتى هو من هذا المنبر هذا، اللي هي نازله من ليلينات اللي تبارك الله ما شاء الله عليهم، نازله من la ligne ديال بيرت ديال جوزيفين ديال، وهي اصلا هذيك النشوة اصلا الليلينات اللي فيها ستريك ديال باتريك خويكس تبارك الله. تبارك الله. هي دي الحمامة الاخوان اللي غتكون وعندها واحد الانجاز في المرحلة ديال الصراحة، عندها شي prix في تبارك الله. بالنسبة للسباق ديال اليوم الاخوان تغازوت، اول سباق مرحلة نصف الطويل، حمامه تبارك الله déclarat غتكون ان شاء الله من الاوائل في الجمعية الجديديه وفي الفيدرالية ديال مدينة جديدة. بالنسبة للحمامه الثانية، هذا ذكر، الحمامة الثانية، الحمامة الثانية تبارك الله بيناتهم تقريبا غير ثانية وحده مع طاحوروندا تبارك الله. حاول تولعنا في الجناح ديالها خويا هلالي تبارك الله. بالنسبة لرقم الخاتم ديالو، رقم الخاتم اخويا 08 70 78 2023 تبارك الله. غنشوفوا دابا l'appareil. L'appareil déclaraw تقريبا نفس الدقيقة، غير الثواني اللي مختلفة تبارك الله. روندا اللهم بارك. وهذا الذكر حتى هو غيكون ان شاء الله من الاوائل في الجمعية ومن الاوائل الفيدرالية ديال مدينة جديدة تبارك الله اللهم بارك. بالنسبة ل la ligne ديالو السلالة اخويا هلالي، هذا خويا بالنسبة للسلاله ديالو، الاب ديالو كيعود للبطل يوسف التيفاني اللي كنشكرو من المنبر. هذا الاب ديالو كما قلت لك ديال الاخ التيفاني، هو اللي الحفيده ديالو حصلت على الرتبة الاولى السباق اللي فات، السباق اللي قبل من هذا اللي عند حكيم. اللي عند حكيم. الحفيده ديال بواش هذا تبارك هي اللي حصلت على الرتبة الاولى. تبارك الله. الحمد لله هذا الذكر راه عنده انجاز حتى هو في الطبقة ديال ال vitesse. تبارك الله. عنده انجاز، وها هو كيعاود ياكد عاوتاني الحمد لله. وهو ان شاء الله حتى هو غيكون حتى في les as غيكون مزيان، راه كاين في les as ديال ال vitesse. تبارك الله. بالنسبة للام ديالو؟ بالنسبة للام ديالو كتنحدر من la ligne ديال الاخ ايوب عصام، اللي هي دابا بحال هو هذا حفيد العشرين، هذا حفيد العشرين ديال ايوب. الام ديالو كنت اقتنيتها مع الاخ حدادي، كنشكرو حتى هو من هذا المنبر، كنوجهوا ليه التحية. الام ديالو فيها العشرين مع ال number 1، مع الذكر ال number 1 ديال ايوب ميلان. تبارك الله. بالنسبة للاب ديالو راه قلت لك اخويا كينحدر من سلالة سوجينس كوين من درهود، وفي الامن تانوتي ديال الاخ ملاك، كيعود للبطل التيفاني يوسف التيفاني. تبارك الله. مبروك يعني لك خويا. الحمام راه ماشي جديد عليه هذا الشيء ولا، راه تبارك الله راه كل عام كيديكلاري وكيعاود. مبروك لك خويا هلالي. نحاولوا شريط حلينا السجينه نتولعوا في الحميمات اللي جاو اللي كانوا في السباق. تبارك الله. هادو الحميمات ان شاء الله راه مازال باقي حمام كيجي، الحميمات اللي كانوا في السباق. تبارك الله. الله يسخر. هادو حيدي يلاه شي وحده يلاه جات الاخوان، خليهم الدخل. تبارك الله. الله يسخر السجنه. تبارك الله. اللهم بارك. ها هي غادي ديكلاري، ها هي ديكلارات، ها هي دي يلاه جات. تبارك الله. وغادي نخليو كلمة اخيرة للاخ يوسف شلياط، وكلمه اخيرة للبطل الهلالي. شي كلمة اخيرة خويا يوسف؟ كلمة اخيرة، مبروك الاخ الهلالي الانجاز هذا. والاخ الهلالي هادشي راه ماشي جديد عليه، غني عن التعريف. تبارك الله. بدون فوق ديكلاري. الله يسخر كاع الاخوان اللي ديكلاراو، والله يسر الجميع، وجمعه مباركة خويا هشام. الاخ هلالي شي كلمة اخيرة؟ كنشكروك اخويا هشام، وكنشكروا جميع الاخوان اللي سهروا على انجاح ديال هذه المسابقة هذه، منهم الرئيس ومنهم امين المال والاخوان جميعا، الاخوان ديال الفيدرالية. وكنشكروا الاخوان ال convoyeurs اللي كيضربوا تماره مع الحمام، كنوجهوا لهم التحية من هذا المنبر، والله يسخر لجميع الاخوان. هادشي اللي كاين اخويا هلالي، هادشي اللي كاين الدراري. كنتو معنا في هاد العملية ديال ال contrôle عند البطل الهلالي. تهلاو في روسكم والله يعاونكم.